السلام عليكم، شلونكم متابعين أعزاء؟ شلون الصحة الأحوال الأمور؟ اليوم جايب لكم طريقة الطلي شوي كامل. أول مرة نسوي يعني مو على الفحم، هاي الطريقة نشوي تنقول نسلقه بالمي بهارات كامل وهاي، وبعدين نشوي بالفرن. عندك هذا الطلي تقريبا 14-15 كيلو. نثغبه بالسكينة حتى شنو البهارات تتدخل بنص اللحم وينطي طعم ويستوي على السريع. وانا اشتغله طبعا تعريق، خليه يعرق وبعدين اضيف له البهارات والبصل، يعني حمس. قلت كم اوضح قدامكم. نزرفه بالسكينة ونخليه على النار، لا عالية ولا ناصية، متوسطة يعني. هنا مثل ما قلت لكم نشتغله تعريق، شلون قدامكم شوف، الا لونه يتغير. بعدين اضيف له شوية مي، ما اضيف له مي كامل. ليش؟ حتى لا يلشع، ومثل ما يقول يظل يتعرق براحته. هنا قدامكم شوف شلون لونه تغير كاملة، يعني لونه يتغير من لون اللحم، صار هذا اللون تقريبا الجوزي فاتح. نضيف له باقي المكونات. هذا بصل، ولازم تضيفوا له مي حار مو مي بارد حتى يطلع طعمه طيب. عندنا بصل، هاي كاري مختار، فلفل اسود، ورق غار، نمو بصرة. لاني خاف يعني ما صورت لكم اياهم، بس اني هن من ضمن المكونات يعني. فلفل اسود، طبعا لا تكثرون لي، هاي كمية قليلة. نص كيس يعني تقريبا 50 غرام 60 غرام فلفل اسود وكاري مختار، كلش كافي. راح نضيف له مي هنا. شوف شلون لونه تغير ويظل البخار بيه. طبعا هاي ورا غار همين. مثل ما قلت لكم ضفنا له المي. هنا المي لازم حار وما يطول، يعني هذا الطلي حيل صغير فما يطول بالاستواء يعني حيل. حتى الشحم الالية تنقول قطعتها وخليتها وياه، بعدين شوية شوي. هنا بالبهارات نسلقه سلقة تقريبا كامل يستوي كامل. ضيف له ماجي حسب الرغبة طبعا، وما ننسى الملح. انا اضيف اثنينات، يعني اذب ماجي اول مرة بعدين اضيف الملح، او تذب بس ماجي تضيف بس ملح، تبقى الشغلة يمك. هنا مثل ما قلت لكم هاي ضفنا الملح. تقريبا ساعة، اقل الساعة يستوي، لان هذا طلي تازة وصغير، يعني بالعمر هم صغير ويموع دائما. يعني اللحمة شفت شلون شاش كبرها تموع. هنا الخبطة مالت الشوي، طبعا دبس رمان، كاتشب مكون الاساسي تقريبا. هذا الكاتشب حار بارد اعتيادي يعني. ماكو كاتشب تقدر تستخدمون معجون يعني، كلش عادي. هنا مثل ما قلت لكم كاتشب ورشة لامندوزي ورشة ملح وشوية كاري مختار وزيت. ها رشة لامندوزي طي شوية تنطي حموضة بالشوي، يعني يطلع حيل طيب. عندك ملح، هاي رشة ملح وكاري مختار والزيت. الزيت حتى شنو من تشوي يطلع لونه ايش ذهبي، يطلع لونه ذهبي حلو.
وهاي الكاري مختار طبعا اختياري، بس ينطي نكهة للصلصة مالت الشوي. هنا ورا ما راح يستوي نصفيه، طلع يعني من المي. اذا عندكم زيت الزيتون بعد افضل، واذا ماكو الزيت يعني كلش كافي. انا صفيتهن، صفيته كامل. شوف شلون مستوي. عندي صياني مالت فرن، احط ورق زبدة واصفطهن بيه. فشنو يعني، شوف شلون مستوي. لا مثل ما قلت لكم اصفي، لان هذا ابو المناسبة راد بيه سوب، يعني هم سوب وهم تشوي الطلي. ناس صفطت مثل ما قلت لكم هاي الصيانة مال الفرن، ورق زبدة جوان حتى لا يلزق. شوف شلون مستوي، يعني بالقوة حطيته بالصينية. وهاي القطع الصغار هاي شحم همين، هم راح اشوي وياه طبعا حسب طلبه بالمناسبة. هنا هاي الفرشة ماكو بيت ما عنده، والما عنده يقدر بيده مثل يلبس شيف شي كلش اعتيادي. بس هاي الفرشة ارتب. هاي نضال ادهنهن كلهن. صار عندي تقريبا 4 صياني او 3 صياني، العفو. اي 3 صياني. لا مثل ما قلت لكم ادهنهن كلهن. عندي هاي الفرن نار ناصية مو عالية. شوف ورا ما دهنتي راح اخليهم بالفرن. ها اخليها فوق وذيك اخليها جوا، تستوي بالعكس. تبدل بيناتن ولو مستوي كامل، بس شنو عن ود الصلصة والشوي. هذا الفرن متواجد بكل بيت تقريبا، ماكو الفرن مال الطباخ كلش اعتيادي. شوف النار هاي مو عالية يعني، لان تتحرك. خليهن الا يستوون تقريبا، كل واحد ياخذ له تقريبا 12 دقيقة 13 دقيقة ونطلعهن. وهاي الطريقة النهائية. طبعا هاي الصينية مثل ما قلت لكم شوفوا تم من الوان همين. وباقي هاي الشعرية والبازالية سوية. وعندي هنا كشمش وفستق، هاي اقليهن واحد. وتدللون علينا، والف عافية. سلامكم العافية شباب.